كآبة المنظر وسئل قبل السؤال.
تدفع العربيات السيارات الأوتوماتية، دعم المجتمعات من خلال مصر الجميع التعليم والرعاية الصحية. لمعرفة المزيد عن قضايا الصحة النفسية يمكن الاتصال بالمنصة المبادرة على سكاي تايم، كما يمكنهم استعمال وسائل التبرع بأي أوراق أو عملات نقدية باستخدام الظرف الموجود في شايف المقعد الذي أمامكم، وتسجيل خاص بأعضاء برنامج الولاء Air Rewards. يمكنكم الانضمام عبر تطبيق سكاي تايم تعمل خاصة بمنصة جميع. شكرا لحسن استماعكم ونتمنى لكم رحلة